السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقال أن عدد الكتب التي تناولت حياة توماس إدوارد لورنس الذي ولد في 16 أغسطس عام 1888 المعروف بلورنس العرب قد تجاوزت 100 كتاب، لكن لم تكن هذه الكتب وحدها هي من صنعت هالته الأسطورية وجذبت إلى دائرته أدباء وسياسيين، صحفيين وسينمائيين وجدوا أمامهم خامة شديدة الإلهام، فإنها لا تحتاج صنعة. فحياته المليئة بالأحداث المثيرة ودوره الأساسي في رسمها خاصة في الثورة العربية الكبرى عام 1916 كانت هي الأصل. فما الذي يمكن لكتاب أن يضيف لقصته الغريبة؟ استطاع لورنس إقناع العرب بأنه يسعى فقط لمنحهم الحرية والاستقلال عن الدولة العثمانية، ولكن التقارير التي كان يرفعها إلى المخابرات البريطانية بيّنت زيفه، فقد كشف وحدد أهدافه في أحد تقاريره الرسمية في عام 1919، والذي قال فيه: أهدافنا الرئيسية تفتيت الوحدة الإسلامية والتخلص من الإمبراطورية العثمانية وتدميرها. وإن عرفنا كيف نعامل العرب وهم الأقل وعيا وفهما لمفهوم الاستقرار من الأتراك، فسيظلون في دوامة من الفوضى السياسية والتخبط داخل دويلات صغيرة حاقدة ومتنافرة غير قابلة وقادرة على التماسك، ولكنها ستظل على استعداد دائم لتشكيل قوة ضد أي قوة خارجية إذا تم الاتحاد فيما بينهم. لورنس العرب ولد من زواج غير شرعي وكان قصير القامة. استطاع هذا الضابط أن يقنع الشريف حسين أنه يدافع عن وطن عربي مستقل عن الحكومة العثمانية في اسطنبول، وهكذا أقنعه ببدء الثورة العربية الكبرى. لكنه خان الشريف حسين، وقد قال في كتابه أعمدة الحكمة السبعة الصادر عام 1922، الذي كتب فيه خلاصة تجربته السياسية في إدارة أنظمة دول الشرق الأوسط بعد سقوط الدولة العثمانية، ووضح دوره الأساسي في قيام الثورة العربية الكبرى، وبالتالي دوره في التاريخ الحديث للجزيرة العربية. فقد قال: وفي النهاية كان لابد من أن أنضم إلى المؤامرة وأن أطمئن الرجال العرب، فالأفضل لنا أن نفوز بدلا من أن نخسر حتى وإن خالفنا وعدنا. فهذه الكلمات تلخص فلسفة وطريقة لورنس العرب وما فعلوا في العالم العربي، فقد كان دوره هو المفتاح لفهم الأحداث التي شغلت جزءا كبيرا من المنطقة العربية خلال 100 عام الماضية. فهذا الرجل ساهم في تقسيم العالم العربي. شخصية توماس إدوارد لورنس الشهير بلورنس العرب نالت شهرة كبيرة نتيجة لحالة الجدل التي قامت حوله والتي لا تزال قائمة، وذلك لأهمية الدور الذي قام به في ثورة العرب والتي قام بها الهاشميين بقيادة الشريف حسين على الدولة العثمانية أثناء الحرب العالمية الأولى. فقد قالوا عنه أنه الجاسوس الذي اندس بين العرب لأغراض استعمارية بحتة، فقد لقبوه بالمخادع صاحب الخدعة الكبرى، والذي خان أصدقائه العرب مع البريطانيين والفرنسيين في اتفاقية سيكس بيكو التي قسمت الدول العربية تماما. كما ساعدت الصحافة الأمريكية وهوليود في زيادة شهرته عن طريق فيلم لورنس العرب عام 1962 التي أظهرته بثوبه العربي وطوله الفارع وبشخصية متعاطفة مع العرب، إلا أنه لم يكن شبيها على الإطلاق بلورنس الحقيقي، لا بشكله ولا بطوله، إذ لم يكن يتجاوز طول لورنس العرب على 160 سنتي، ولا بدوره الحقيقي في أرض الواقع. ولد توماس إدوارد لورنس في مقاطعة ويلز البريطانية، وهو الابن غير الشرعي، وكان ترتيبه الثاني بين إخوته من والدته سارة لورنس ووالده توماس، بعد أن انفصل والده عن زوجته الشرعية وهرب مع مربية بناته وهي والدة لورنس، وأنجب 5 أبناء دون زواج، وقد مات 2 منهم في الحرب العالمية الثانية. وقد حمل لورنس اسم والدته، وتشير أغلب المصادر أنه لم يكن يعلم حقيقة العلاقة بين والديه إلا بعد أن أصبح في 10 من عمره، وفقا لكتاب لورنس العرب بين الحقيقة والخيال لمؤلفه الدكتور حسيب إلياس حديد. وبحسب الكتاب فإن لورنس كان يرفض مسألة اللا شرعية التي تخيم على ولادته،
وكانت من أكثر العوامل المؤثرة في شخصيته الانعزالية. انتقلت أسرته إلى فرنسا وتلقى تعليمه هناك وعاش حياة الرفاهية، ولكنه كان يعاني من كسر قامته، ويقال أن كسر قامته كان يؤثر سلبا في نفسيته، ولكنه حاول تجاوز هذا الأمر عن طريق الاقتداء بنابليون بونابرت الذي كان قصير القامة أيضا. عاد لورانس مع أسرته إلى إنجلترا ليكمل بعدها تعليمه الجامعي في جامعة أكسفورد، وحصل على شهادة البكالوريوس، ثم أراد أن ينال شهادة أستاذ، وهذه الشهادة تقتضي كتابة رسالة مطولة. وبسبب إعجابه بفكرة الحملات الصليبية وبشخصية الملك الإنجليزي ريتشارد قلب الأسد قائد إحدى الحملات الصليبية، اختار موضوع الفن المعماري الحربي عند الصليبيين في الشرق. قرر لورانس أن يزور سوريا لمشاهدة القلاع التي بناها الصليبيون هناك، وبدأ ترحاله في بلاد الشام وفلسطين ومصر والحجاز، وظل مقيما في سوريا منذ عام 1911 حتى عام 1914. وفي هذه الفترة أجاد التحدث باللغة العربية بطلاقة، وأقام علاقات طيبة مع القبائل العربية، كما أنه كان يحصل على الترخيص من السلطات العثمانية للبحث عن الآثار. وعند اندلاع الحرب العالمية الأولى عام 1914 وإعلان بريطانيا الحرب على الدولة العثمانية، ثم تعيين لورانس في قسم الخرائط التابع لمكتب المعلومات في مصر، وفي عام 1916 قامت الحكومة البريطانية بنقله إلى المخابرات السرية وتعيينه مشرفا على المكتبة العربية للاستفادة من خبرته في المنطقة من ناحية اللغة والمجتمع والمواقع الجغرافية وجمع المعلومات الخاصة بالحرب وكيفية التعامل مع العرب. وقيل أن لورانس لم يتلقى أي تدريب عسكري ولم يلتحق بكلية حربية، ولكنه حصل على رتبة نقيب في هيئة الأركان العامة عام 1917، وهي رتبة لا يمكن الارتقاء إليها إلا بعد خدمة سنوات طويلة في الجيش البريطاني. وفي منتصف الحرب العالمية الأولى، وتحديدا في 10 يونيو عام 1916، أعلن الشريف الحسين بن علي في مدينة مكة الثورة ضد الدولة العثمانية، والتي تعرف بالثورة العربية الكبرى، وامتدت إلى جدة والطائف والمدينة وبلاد الشام والعراق. ولا يخفى على أحد أن الثورة العربية الكبرى قد قامت بتشجيع وترتيب من الحكومة البريطانية للشريف حسين على أساس وجود مصالح مشتركة بينهما. وقد هدفت الثورة العربية الكبرى كما نص عليه في ميثاق دمشق الذي اتفق عليه العرب مع الشريف حسين على إقامة دولة عربية مستقلة عن الدولة العثمانية، أو اتحاد دول عربية يشمل شبه الجزيرة العربية وبلاد الشام، مع احترام مصالح بريطانيا في بغداد، وتنتهي بالساحل الشمالي للخليج العربي. لم تستطع الثورة العربية أن تكون ذا قوة في بدايتها من الناحية العسكرية والسياسية، وهنا رأى لورانس أنه يتوجب عليه التدخل بشكل مباشر للإشراف على الثورة بشكل شخصي، وقد بذل مجهودا كبيرا لإقناع جهاز المخابرات البريطاني بأن يتولى زمام الأمور، وهذا ما حدث. كانت رؤية لورانس للثورة تتلخص بأنها ما زالت منقوصة، تحتاج لقائد يشعل لهيبها ودعم مالي وعسكري من حكومته، فتوجه إلى معسكر الأمير فيصل بن الشريف حسين في وادي صفراء القريبة من جدة. وقد وجد لورانس في فيصل الصفات القيادية المطلوبة وفقا لكتاب لورانس نفسه. استطاع لورانس إقناع العرب، ومنذ أكتوبر عام 1916 استطاع لورانس أن يمضي العامين التاليين في شبه الجزيرة العربية وهو يلعب دورا رائدا في الثورة، وتولى القيادة العسكرية مع المخابرات العسكرية البريطانية في مصر، فكانت مصر حينها تحت الانتداب البريطاني. ارتدى لورانس الزي العربي الحجازي، وبدأ في التخطيط لتنظيم الضربات العسكرية. بعد كسب ولاء القبائل العربية للأمير فيصل وله، بدأ لورانس بتنظيم ضربات لخطوط سكك الحديد العثمانية في مناطق مختلفة، وتدمير الجسور وقطع خطوط الهواتف. ثم بدأ بمهاجمة بعض المدن واحتلالها، مثل محافظة الوجه في تبوك في شمال الحجاز في 25 يناير عام 1917. وفي 6 يوليو استطاع الاستيلاء على العقبة، وامتدت عملياته إلى الأردن وسوريا ومصر. وفي شهر أكتوبر استطاع تدمير أجزاء كبيرة من قطار الحجاز العثماني الواصل بين دمشق والمدينة، الأمر الذي شل حركة الجيش العثماني في الشرق. وفي بداية عام 1918 توجه لورانس إلى سوريا بالتنسيق أيضا مع القوات البريطانية.
للتخلص من القوات العثمانية هناك. وفي يوم 1 أكتوبر دخلت القوات البريطانية بقيادة لورنس العرب مع حلفائها العرب وجنود من أستراليا ونيوزيلندا، بعد أن حسمت المعركة بانتصار الحلفاء على العثمانيين وتسليم دمشق. وكان الاستيلاء على دمشق نقطة تحول كبيرة في حياة لورنس العرب، وكانت بمثابة ناقوس يعلن مغادرته للمنطقة العربية بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى في 11 نوفمبر عام 1918. حضر لورنس مؤتمر السلام في باريس عام 1919 الذي وقع عليه الحلفاء المنتصرون، وكان عضوا في الوفد البريطاني ومترجما للأمير فيصل الأول، الذي أيقن تماما أن لورنس وحلفاؤه قد خدعوها الخديعة الكبرى. وبعد انتهاء المؤتمر عاد لورنس إلى بلاده وبدأ في تأليف كتابه أعمدة الحكمة السبعة. يقصد بالخديعة الكبرى أن لورنس العرب بدعم من الحكومة البريطانية قد وعد العرب بدولة مستقلة خاصة بهم بعد انهيار الدولة العثمانية، إلا أنه في عام 1916 تحديدا كان الفرنسيون والبريطانيون قد اتفقوا فيما بينهم اتفاقا سريا لتقسيم الشرق الأوسط بينهما. وباختصار كان دور لورنس يكمن في تهيئة الأوضاع السياسية والأمنية في المنطقة العربية والتلاعب بالعرب وإقناعهم بالانضمام للإنجليز مقابل توهيمهم بأساليبه الاستخبارية المقنعة بأن بريطانيا ستحقق لهم مطالبهم. يقول لورنس في مذكراته: لو لم أكن مجنونا لاستطعت أن أتبين أنه إذا ربحنا الحرب فلن تكون الوعود التي بذلناها للعرب إلا حبرا على ورق، ولو إنني كنت مستشارا شريفا لسرحت رجالي، ولما تركتهم يعرضون حياتهم للخطر من أجل هذه المغامرة. ولكن الإيحاء العربي كان أداتنا الوحيدة لكسب الحرب، ولذا أكدت لهم بأن إنجلترا تحافظ على كلمتها قولا وفعلا. لكن وبطبيعة الحال كنت على الدوام متألما وخجولا من هذا التأكيد. وفي صباح يوم 13 مايو عام 1935 أسرع لورنس بإحدى دراجاته النارية في الريف الإنجليزي، وفجأة رأى صبيين على دراجة هوائية في طريقه الريف الضيق وانحرف لمفاداتهم فتوفي. ولكن الكثير من المصادر تحدثت عن أنه تم قتله عمدا.